الحمد لله على سلامتك يا صاحبي. وصلنا للحلقه الثانيه وانت لسه بتتعافى اهو من الغيبوبه بعد الشر عليك وعلينا. وزي ما انت شفت في الصمنيل كده ان منتخب مصر اتاهل من المجموعه على الطريقه الارسناليه او بطريقه الضربات الثابته بتاعت ارسنال، عندما كان ميكيل ارتيتا موهبه صاعده ونيكولا جوفر لسه بيفكر يطلع لما يكبر. كان منتخب مصر بيقدم ملحمه في الضربات الثابته من 20 سنه. وزي ما انت فاكر كده احنا قلت لك مجموعتنا كان فيها ليبيا والمغرب وكوتيفوار، مجموعه رخمه منتخبين من عرب افريقيا، وكوتيفوار اللي فيها دروجبا ويايا توريه وكل توريه وارونا كونيه. وعدي الدنيا يا معلم، وعلى نيتكم ترزقون وصحونا على التامنه او الخمسه. وقتها احنا في الفتره دي الترند اللي كان سعيد في الكوره المصريه ان احنا نلعب ب 3-5-2. فريقنا عمره ما يتغلب وكان ده الشكل اللي بنلعب بيه طول الوقت او كبدايه كده طول البطوله لحد ما نشوف باقي البطولات. خلينا كده نبدا باكتر حاجه ابهرتني في ماتش افتتاح كاس الامم، وان احنا في اول نص ساعه كسبانين 2-0. لا وكمان الجولين من ضربات ثابته، وضربات ثابته ايه ملعوبه بمعلمه والله يا معلم. واحد من كورنر والتاني من جول عالمي من ابو تريكه. ده جول ما يقلش حلاوه وجمال عن جول ميسي في ليفربول كده والله. فتعالى كده نشوف الجول الاول ده احنا عملنا فيه ايه ولا ايه اللي حصل. بص معايا كده، منتخب ليبيا بيدافع جوه المنطقه ب7 لعيبه، منهم 5 واقفين مان تو مان مع اللعيبه بتاعتنا، وفي لاعب ماسك العارضه ولاعب واقف على العرض القريبه او بيتقال عليه لاعب زونال. ومنتخب مصر جوه البوكس ب5 لعيبه بس. طب ايه الفكره اللي احنا عايزين نعملها من الشكل ده؟ احنا الفكره باختصار ان احنا عايزين نوصل الكوره للعارضه البعيده للعيبه اللي جايه من بعيد بسرعتهم، ودول مش اي لعيبه يعني، دول مش محطوطين كده اعتباطا، دول المهاجمين بتوعك ميدو وعمرو زكي، فاللي هم منطقيا احسن 2 لعيبه عندك في الضربات الثابته. طب حلو، هنفضلهم ونوصلهم المساحه دي ازاي؟ اول حاجه هنوقفهم بعيد عشان لما الكوره تتلعب في النقطه اللي متحدد لها جوه البوكس على العارضه البعيده يكونوا جايين بوشهم وبسرعه وباندفاع، فيقدروا يوصلوا للكوره بسرعه ومعاهم افضليه حركيه ليها. طيب في محمد شوقي وابو تريكه، دول دورهم ان هم يتحركوا على العرض القريبه فيسحبوا 2 معاهم ويخلوا ميدو وعمرو زكي 2 على 2. وعايزك تبص هنا على وائل جمعه. وائل جمعه واقف هنا برضه مش اعتباطا، ده هو واقف علشان ده اقوى لعيبه عندك او من اقوى المدافعين عندك في الفرقه، واقف قدام الحارس بتاع ليبيا ومعاه اللاعب بتاعه، دوره بس ان هو يمنع الحارس يطلع على كوره ويضايقه فيه. وبصراحه مدافعين ليبيا سهلونا علينا، ميدو وعمرو زكي قدروا يبعدوا عنهم بسرعه، وميدو طلع بكل سهوله حط الكوره في الجول، والجول الاول لمنتخب مصر. هتقولي كل ده عملناه يعني؟ اقول لك اه يا ابو لسان طويل. لا يا بلسان طويلة. بص اللعبه دي اتكررت كام مره في الماتش ده، من اول 4 دقايق بنحاول ننفذها. لا وبص مره تانية كده وائل جمعه زهق الحارس الاجنبي اللي ليبيا جايبه ده، فتعصب وخد انذار ده عشان بعد كده يعمل ضربه جزاء وياخد انذار تاني ويطرد. وده بصراحه دليل بالنسبه لي ان المنتخب عارف هو بيعمل ايه، مش منتخب ساذج ولا عشوائي، لا منتخب منظم. وكل ده بيبان من ضربات الثابته. الكلام ده من 20 سنه يا جماعه، ده احنا دلوقتي حالنا يصعب على الكافر. نيجي بقى للجول التاني. يا ابن اللعيبه، ايه الركنه دي يا ابو تريكه؟ بس خلينا نشوف برضه هل الفاول ده جه صدفه كده ولا لعبه كامله مقصوده ومندربين عليها برضه. انا عايزك تبص على الاحتفال ما تبصش على الجول. ابو تريكه بيحتفل جامد قوي ورايح ناحيه حسن شحاته وبيحضنه وبيجري معاه، تحسه احتفال نهائي البطوله مش جول تاني كده في ماتش افتتاح فتقوم تحتفل مع الجهاز الفني بالطريقه دي. اكيد في حاجه يعني. بص كده ابو تريكه حاططها بشكل سهل قوي ازاي، حاططها في زاويه الحارس وتحس انه ضامن الحارس مش هيشوفها غير وهي في الشبكه. بس ايه ده؟ ما ده اللي حصل فعلا. بص من الاول ميدو بيتحرك ازاي صاروخ، تحس ان هو هيشوطها هيقطع الشبكه، وميدو جري كده علشان يثبت الحارس. وبص من الزاويه دي وائل جمعه واقف فين؟ واقف اخر واحد في الحيطه يقفل زاويه الرؤيه للحارس. وانت يا ابو تريكه مهمتك ببساطه تعدي الكوره من فوق الحيطه تحطها جوه الشبكه. وده اللي عمله ابو تريكه، بس عمله باحلى واجمل شكل ممكن بصراحه، عشان بعدها يروح يحتفل مع حسن شحاته والجهاز الفني بالجول اللي متفقين عليه ومتمرنين عليه. اما بالنسبه لوضعنا بالكوره في الماتش ده، تقريبا من اكتر الماتشات اللي حاولنا نلعب فيها كوره على الارض في البطوله دي. الكوره مناسبه لوقتها ان احنا عايزين نثبت ان المنتخب مش عشوائي، فنلاقي شوقي بينزل يسقط بين قلوب الدفاع في الوقت ان احمد حسن وابو تريكه على الدايره بين الخطوط. والهدف الاساسي ان احنا عايزين نوصل الكره للمهاجمين بتوعنا. دايما كان ميدو بيحاول ينزل يستلم ويحاول يطلع عمرو زكي، او مثلا ان احنا بنحاول في الثلث الاخير نجمع اللعب على طرف ونعمل سويتش للطرف الثاني الفاضي. بس ما كانش في اي حاجه ملموسه، وكان في شويه كور كده بتلعب بشكل عشوائي، وكتر خيرهم بامانه يعني. احنا في 2006 يا جماعه يعني. كسبنا اول ماتش 3-0 والدنيا تمام، وعايزين نركز في الماتش الثاني بقى. الناحيه الثانيه كوتيفوار كسبت المغرب 1-0، واحنا هنلاعب المغرب ثاني ماتش في ديربي عربي خالص، والمغرب وقتها كانت عقدتنا فعلا. يتخلى عليا بلاش ما نعيش ولا تانية في غيابه، حسيت معه بالحب وقلب بغاه وارتاح لقلبه. بس قبل ما ندخل في تفاصيل الماتش تعالى نحكي لك حدوتين حلوين كده. حماد الصدقي اللي قلنا كان مدرب في جهاز حسن شحاته وقتها طلع قال ان عماد متعب كان عايز يسيب المعسكر ويمشي بعد اول ماتش، وكابتن حسن ما كانش يعرف الموضوع ده غير بعده بسنتين. في لعيب في 2006 ما لعبش اول مباراه فضايق جدا جدا ولما شنطته وماشي. في حاله بيجي له كده فلازم احتويه. يمكن قعدنا لغايه صلاه الفجر بره انا وهو. الكابتن ما يعرفش اي حاجه خالص. وجاب كام هدف في البطوله وكان من نجوم البطوله. ده مين ده كابتن؟ عماد متعب. عماد متعب عمل كده لان حس انه ملوش دور، وهنلاقي في ماتش المغرب هنلاقي ان عماد متعب ضيع كوره غريبه جدا يعني، فده كان ممكن يكون مبرر للكوره اللي ضيعها دي.
والحكايه الثانيه عايزك تشوف تصريحات المدرب المغرب وقتها كده. المغرب وقتها شبه ضمن الخروج من البطوله، يعني ان فعلا نجحنا ان احنا نكرر التجربه المغربيه بس من 20 سنه. بس ما علينا، نرجع للماتش ونركز في الكوره احسن. بدانا الماتش نفس تشكيل الماتش اللي فات باختلاف واحد بس، ان احمد فتحي هو اللي لعب وينج باك يمين وبركات لعب مكان ابو تريكه، وابو تريكه قعد على الدكه. والماتش ده كان فيه كرات طويله كتيره جدا، يعني بص ابراهيم سعيد بيشوط قنبله ازاي من اول ثانيه في الماتش، اللي هو انذار وتهديد واضح، اللي هو انا هلعب كرات طويله طول البطوله ومحدش ليه عندي حاجه. بس كان في فكره احنا لما نقطع الكوره نحاول نوديها على الطرف الثاني. احمد فتحي لسه صغير يقدر يخترق وضيع الكوره سهله جدا، في نفس الوقت برضه بركات ممكن يتحرك ناحيه اليمين. والفكره دي احنا اعتمدنا عليها كتير طول البطوله يعني. وهنيجي بقى للضربات الثابته علشان ناكد على اللي حصل في ماتش ليبيا. احنا عايزين نحاول نعمل نفس الافكار بشكل تاني، وكان في خطوره لحد ما برضه، بس مش كل مره هنجيب الجول بنفس الطريقه. ولا الفاول اللي كان فيه فكره برضه ده من عبد الستار السقا. الماتش ده المغرب شكلت شويه خطوره علينا، كان في ثغره واضحه عندنا كده في المساحه بين خط النص وخط الدفاع، وخط هجوم المغرب كان منتشر بشكل عرضي كويس حوالين المنطقه، والمساحه دي هتعمل لنا مشاكل هنكتشفها في الماتشات الجايه. الماتش خلص 0-0. الناحيه الثانيه كوت ديفوار كسبت ليبيا وضمن الصعود، واحنا عندنا ماتش معاهم لازم نكسبه او على الاقل نتعادل معاهم عشان نضمن الصعود كمركز تاني. طبعا الحاله العامه وقتها شويه احباط، وان مكسب ليبيا ده كان حلاوه روح، واننا حتى لو تعادلنا وصعدنا مركز تاني هنلبس في الكاميرون اللي مستحلفنا بعد ما طردناهم من ارضهم من كاس العالم، ونخرج من دور الثمانيه كالعاده وكفايه لحد كده. جه الماتش الثالث وقفلنا الاستاد، جهزنا الفنان حماده هلال علشان يا اما نحتفل بعد الماتش يا اما يغني لنا دايما دموع لو خرجنا لا قدر الله. بدانا الماتش بنفس تشكيل الماتش الافتتاح، هو اختلاف واحد، عماد متعب اساسي مكان عمرو زكي. عايزك تبص كده الصحافه كانت بتقول ايه وقتها على التبديل دي، انا غير موفق، ما تعرفوش ده هيعمل ايه في البطوله. كابتن حسن بصراحه بدا بعماد متعب، عايز يديله الثقه تاني بعد ما ضيع فرصه المغرب، وعشان اكيد هيحتاجه خلال البطوله. خلي بالك احنا لسه عندنا عبد الحليم علي قاعد بره، وحسام حسن ده ما لعبوش خالص. انت عندك ده كله. وكالعاده الجول الاول لمصر من ضربه ثابته في اول 8 دقائق، بس المره دي من ناحيه الشمال. احنا كنا متعودين الماتشين اللي فاتوا ان احنا ناحيه الشمال دي نلعب شورت كورنر، بركات او اللي هيلعب الكورنر يبصيها لمحمد عبد الوهاب ويرفع، وبتترفع على البعيده برضه. عايزك تركز معايا كده، 6 من كوت ديفوار جوه البوكس ضد 5 من مصر، وفي 2 لعيبه على 2 عشان الشورت كورنر. من ال5 بتوع مصر في 3 لعيبه على حدود ال6 يارده منتشرين على مستوى الجول بالعرض، وفي 2 مدافعين جايين من بعيد علشان زي ما اتفقنا يجيبوا وشهم وبسرعتهم. والهدف زي ما قلنا ان الكره تلعب على البعيده، فالاثنين اللي جايين من بره دول هيتحركوا على البعيده ويعملوا زياده عدديه في المنطقه دي. وفعلا الجول الاول لمصر جه كده، اتلعبت على البعيده، عبد الظاهر السقا جايب بسرعته لعبها على العارضه الثانيه، عماد متعب ضمنها جوه الشبكه. بس انا كان توقعي ان الفكره الاساسيه ان المدافع اللي جاي ده جاي يشوطها على طول، بس الفكره هنا ايه، ان انت موقف 3 لعيبه على حدود الجول، الاثنين مهاجمين بتوعك، واحده على العارضه القريبه وواحده على العارضه البعيده، وابو تريكه واقف في النص. فاللي هو احنا فاهمين وواعيين ومخططين احنا بنعمل ايه بالظبط، علشان لو حصل اي حاجه شبه كده يبقى عندنا الزياده العاديه ونقدر نجيب الجول. في نص الشوط الاول ميدو بيتصاب، بيخرج وينزل سياده العميد حسام حسن، اكبر لاعب شارك في البطوله وعميد لاعبي العالم، ويبقى ليه 7 بطوله افريقيا يلعب فيها، ولسه الثامنه ربنا يكرمه فيها بالصدفه ولا حاجه. بص بقى الثغره بين نص الملعب والدفاع استغلوها كوت ديفوار كويس قوي، واضح ان هم كانوا مذاكرين، بيوصلوا بسرعه لل18 بتاعنا وبيضربوا نص الملعب، بنبص للمهاجم واللي جاي من بعيد بيكمل جوه البوكس 1 2 معاه ممكن يسجلوا. يا ابن اللعيبه يا احمد حسن، بصوا كمل في المساحه دي ازاي عشان يقفلها، ما بطلش جري وما وقفش وشالها بدبل كيك. والله العظيم نص لعيبه الدوري ما تعرف تعمله دلوقتي، وهي دي الحاجات اللي حببت الجمهور في الجيل بتاع منتخب مصر ده. الحاجات دي بتفرق والله يا جماعه، ونفس الفكره بتحصل والجول شكله بيقرب من كوت ديفوار، وفعلا الجول بيجي بنفس الطريقه. ابراهيم سعيد افتكر ان الباص هيتلعب في المساحه فراح يقفل الباص، ارونا كوني ضحك عليه لف بيه وشاطها في الجول. جول جامد بصراحه، والشوط الاول خلص 1-1. الشوط الثاني بدا والجمهور وقتها اكيد طبعا كان مقلق شويه، بس احنا كمنتخب كنا متمسكين، وكان في فكره واضحه بالكوره عايزين نعملها، عايزين نستغل تحركات ابو تريكه في العمق، والكوره تطلع على الطرف والمهاجم الثاني جاي من نص الملعب والوينج البعيد بيكمل جوه منطقه الجزاء. يا عيني على وش رجلك يا ابو تريكه، وش رجل ابو تريكه احسن من وشوش ناس كتير اعرفها. في الجول الثاني احنا عملنا حاجه مشابهه، الكوره مع ابو هاب وابو تريكه وحسام حسن في العمق، العميد نزل يستلم منه ويلمسها بتشب روعه لابو تريكه، وابو تريكه فينش ولا اروع، بيحط الجول الثاني لمصر. بس ثانيه واحده انت دلوقتي كابو تريكه في الوضع ده والكوره على شمالك، اللي فاهمه ان انت تسلمها للي جنبك او تستلم وتحاول تقطم وتشوطها بيمينك، انما عشان انت ابو تريكه بتاخد قرار تشوط بشمالك. لا وكمان عايزك تشوف الحارس واقف ازاي، ده واقف في النص وفاتح لك زاويته، ولو انت لاعب اشول ومن الزاويه دي قدامك حلين عشان تجيب جول، يا تشوطها بقوه في سقف الجول في الدقيقه وهتبقى صعبه جدا على الحارس، يا اما تشوطها بعيد على الارض. وابو تريكه يختار الحل الاصعب على اللاعب الاشول، والله لعيبه اساطير ما يعرفوا يجيبوها بشمالهم حتى وهي على عادتهم كمان، انما ابو تريكه بوضعيه جسم زي دي من زاويه زي دي يحطها في البعيده. حسيتك الكره سهله قوي يا جماعه،
وبتاع، ده مفيش سهوله كده والله. والنتيجه 2-1 والدقيقه 68 واحنا بنحاول نحافظ على الجونين ونعدي ونصعد مركز اول ونبعد عن سكه الكاميرون، وبنفس تحركات احمد حسن وابو تريكه اللي اتكلمنا عنهم في اول ماتش، ولعب على الطرف كده ما بين بركات واحمد حسن عالمي، واحمد حسن يلعب سرعه كانه بيلعب بلاي ستيشن، يعدي حسام حسن يوصل لعماد متعب يلمسها لمسه بشماله خرافيه مش عارف اعملها كده ازاي، وحسام حسن بيكمل فيها ترجع لعماد متعب والجول الثالث لمصر واللي حصل لحسام حسن والله عسل يا عمي بصراحه. يعني نفسه يجيب جول برده، يكتب له جول تاريخي ضمن صعود مصر كاول مجموعه، وبرده بيلوم نفسه يعني انا حسام حسن ازاي ضيع كوره زي دي. مصر بتصعد اول مجموعه والحمد لله عدينا اول ماتش كسبنا وصعدنا اول مجموعه وبعدنا عن سكه الكاميرون وهنقابل الكونغو. بصراحه اللي شفناه من المنتخب وقتها كافكار ممكن تكون افكار عاديه، بس احنا بنتكلم سنه 2006 واعتقد انها كانت بتنافس كويس قوي، وكمان كضربات ثابته كانت حاجه مبهره بالنسبه لي بصراحه، وان احنا فعلا منتخب مش عشوائي ولا منتخب ساذج، وفي حاجه بتتعمل ومش ناويين نقف عند النقطه دي وبس يا صاحبي. مش هطول عليك عشان ما تعبكش المره دي، اديتك معلومات كتير برضو وتفاصيل كتير، وانا عارف ان انت بقالك 20 سنه في غيبوبه عشان تبقى فايق لي في اللي جاي، انا عارف برضو ان انت لسه تعبان ولسه بتفوق، واستنى الحلقه الجايه بقى علشان تعرف منتخب مصر هنكمل ازاي في البطوله. يلا سلام.